هل غسالتك تعرض رمز الخطأ أيلي؟ يمكنك مشاهدة هذا الفيديو للتعرف على كيفية استكشاف أعطال أيلي وإصلاحها. يظهر خطأ أيلي عند انسداد محرك الغسالة. أوقف الغسالة وتحقق إذا كان بين الغسيل عناصر ثقيلة أو كبيرة الحجم. مثال على ذلك يمكن أن يكون بطانية أو لحاف أو سجادة. تأكد من عدم وجود أجسام غريبة في الغسالة. يجب إزالة العملات المعدنية أو المسامير أو المشابك قبل تحميل أي غسيل. ابدأ غسالة وتحقق إذا كانت تعمل أم لا. شكراً لمشاهدتك هذا الفيديو.